فاش وصلنا للدار ديال الفقيه شدينا النوبه سواعي وحنا كنتسناو. عاد وصلت نوبتي، نضت ودخلت لعندو. جلست هذا السيد وقال لي مالك شنو عندك؟ وانا نعاود ليه شنو قال لي. قلت ليه بلي قال لنا واحد الفقيه بلي حضرنا ملكه الجن، واش هادشي بصح؟ وهو شد ليا في يديا وبدا كيقرا عليا شي حاجه ما مفهوماش، وقال لي الفقيه عنده الصح، وهاد الملكه من اخطر ملوك الجان، ما غتفرق معاك حتى تقتلك. انا في هاد اللحظه جددني البكيه، تلفت عند رشيد ويونس ولقيتهم كيشوفوا فيا واحد الشوفه ديال الشفقه بحال انا فعلا مت. درت عند السيد وقلت لي واش ما كاينش شي حل؟ قال لي كاين، مي واعر عليك، النتيجه ديالو وحده من جوج، يا اما تشافى يا اما تموت، ما كاينش شي خيار من غيرهم. قلت لي غير توكل على الله، انا كنفضل نموت ولا نبقى حياتي كامله كتعذب. قال لي سير اغتسل وتوضا واجي عندي. مشيت درت داكشي اللي قال لي ورجعت، وبقيت كنتسنى حتى خرج من عنده واحد السيد، حيت دخل عنده في الوقيته اللي مشيت ندير فيها داكشي اللي قال لي. من بعد دخلت قال لي نعس على ظهرك، تكيت وهو يدير ليا شويه د القطران في نيفي وبدا كيقرا عليا القران، وانا نحس بالراحه شويه. غيبت وواخا هكاك بقيت كنسمع الصوت ديال القران. مي واحد اللحظه بديت نحلم، وداك الحلم ما عرفتش واش حقيقي ولا ليت حلم. مهم شفت فيه ديك اختنا الجنيه، ولكن هاد المره جاتني بصفه زوينه وقالت لي صافي سخيتي بيا بغيتي تمشي وتخليني؟ ياك انت اللي حضرتيني، وعلاش دابا بغيتي تخلى عليا؟ قالت لي شنو بغيتي مني؟ قالت لي بغيتك انت، ومدت لي يديها وقالت لي يلاه معايا واللي بغيتيها غادي تكون لك. انا مديت ليها يدي حيت الصفه اللي جات بها واعره وعجباتني، وشويه تمينا غاديين وانا نتفكر الوالده وخوتي الاحلام ديالي. داكشي كله كيدوز قدام عينيا، هما حدنا غاديين وصوت القران كينقص شويه، ما بقيت كنسمع والو. وصلنا لواحد الباب، دخلت هي ويلا بغيت ندخل وانا نسمع واحد الصوت خارج من داك الباب وكيقول لي عندك دخل، رجع منين جيتي. مي ديك اختنا قالت لي ما تسمعش ليه فهذا يخرج عليك. ويلا بغيت نحط رجلي في الباب باش ندخل وانا نسمع داك الصوت عاوتاني، ولكن هاد المره كان المجهد وقال لي هرب. في هاد اللحظه علقت وما عرفتش راسي حتى فين غادي نمشي، ولكن ديك الجنيه طارت عليا وقشاتني. رجعت لي هذيك الصيغه الخايبه اللي شفتها فيها في الدوش، وانا نقول لها بعدي مني داكشي اللي وقع راه غير بالغلط، وهي تقول لي غادي ندير وحكي لها ما بغيتيش تمشي معايا. انا ما عرفتش اش طرا ليا حتى وليت كنقرا القران وهي بدات كتحرق قدامي، وانا نهرب شويه بديت كنسمع صوت القران، وبقيت تابع داك الصوت حتى وصلت لواحد البلاصه فيها الضوء بزاف. بعد دخلت وانا نفيق لقيت رشيد ويونس عينيهم حمرين. قلت مع راسي هادو مالهم؟ لفت للسيد لقيتو كيشوف فيا بواحد الطريقه في شكال باينه فيه مصدوم. قلت لهم مالكم مصدومين اش واقع؟ شاف فيا الفقيه وقال لي نوضا ولدي على سلامتك، وراك رجعتي من الموت، حيت واحد اللحظه فقدنا فيك الامال وصحابك كيسحب ليهم باللي متي وبداو كيبكيو عليك. قال لنا نوضوا دابا سيروا توضاو راه العصر هذا نصليو ومن بعد ناكلوا شي حاجه ونهضروا. قال له رشيد الناس كيتسناو فيك اش غادي دير معاهم؟ وهو يجاوبوا باللي الناس غيمشيو فحالهم حيت كيكمل مع العصر. المهم توضينا وقبل ما نصليو قال لي انا ورشيد خصنا نسلموا حيت داكشي اللي درنا راه كفرنا به واخا غير بالغلط، ورشيد كان خصو ضروري يتوب. المهم عاودنا الشهاده وانا قال لي بلي خصني نعاود لختانه. وات ذا فاك اشنو كيقول هذا؟ بديت كنشوف فيه بديك النظره ديال التعجب وهو يقول لي ما تخافش داكشي غادي يكون غير سطحي. المهم درنا داكشي ومشينا صلينا، وفاش كنا كنصليو كنت كنحس بواحد الراحه بحال الا حيت عليا حمل ثقيل. من بعد جاب لينا نقص، طحنا عامين في ديك الماكله تقول سيمانه ماكلينا والو. وفاش بغينا نرجعو بحالنا عطانا شي بخور وبدا كيوصينا على الصلاه ويعاود. جاينس باش يعطيه الفلوس حلف ما بغاش يدهم منا. قلت في خاطري اصلا ديك 4000 درهم زايده فينا، نرجعو في حالنا نديرو شي قصاره 5 وانا نتفكر درت وقلت اعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
من بعد شدينا الطريق وحنا غاديين، وكنشوف في الدنيا وكنحس بحال يلاه تزاديت. ما عرفتش كيفاش كنحس براسي بحال الا كنتسنى فشي حاجه نلقاها في الطريق، وانا نتفكر ستاسيون اللي وقفنا فيه ملي كنا جايين. الطريق كلها وانا حاضيه، ما بانش ليا بلاصتو غير الخلا. وات ذا فاك، داكشي كان غير كدوب. المهم من بعد وصلنا في حالنا، حتى يهز حدا الدار ومشى في حالو. طلعنا ارتاحينا شي شويه، وفي العشيه خرجنا بثلاثه بينا. المهم دوزناها في دوك الايامات، ودات المساج وشي بومادات باش يحيد مني اثار ديال الضرب. بقينا هكا حتى جاو مالين الدار. هاد الساعه ما فراسهم والو، ولكن لاحظوا فينا بلي ولينا كنصليو ودخلنا سوق راسنا. مع ذلك ما قالوا والو وعجبهم الحال. الوالده كون عرفت اش دازت عليا محال باش تصبر، مي قررت انا ورشيد باش يبقى هذا سير بيناتنا حتى الممات. المهم من هاد الشي كامل ما تحاولوش تجربوا شي حاجه خصوصا الا كانت كتعلق بالسحر. السلام عليكم.